آله وصحبه ومن والاه. أحبتي في الله، استأذنكم في دقائق نذكر فيها الله سبحانه وتعالى ونذكر أنفسنا وإياكم بأمر مهم، ألا وهو هذه العشر، عشر ذي الحجة، خير الأيام في السنة وأعظم الأيام عند الله سبحانه وتعالى. قال عليه الصلاة والسلام: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه العشر. فهذه الأيام الله سبحانه وتعالى يحب العمل الصالح فيها أكثر من غيرها، والله سبحانه وتعالى عظمها ورفع من شأنها وأقسم الله بها، والله عظيم لا يقسم إلا بعظيم، وله أن يقسم بما شاء من خلقه، فأقسم بالشمس والشمس عظيمة، وأقسم بالسماء والسماء عظيمة، وأقسم بالأرض والأرض عظيمة، وأقسم بالقرآن وهو كلامه، وأقسم بهذه العشر لأنها عظيمة. سؤال وأريد الجواب منكم: أين أقسم الله في كتابه بهذه العشر؟ في أي سورة؟ وما هي الآية؟ واللي يعرف يرفع يده. أبغى الجواب منكم. تفضل يا شيخ. ممتاز. في سورة الفجر، في قول الله: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. الليالي العشر هي هذه العشر، أقسم الله بها. طيب، والشفع والوتر؟ الشفع هو يوم النحر، هو عاشر الأيام، والوتر هو يوم عرفة، اليوم التاسع، وأقسم الله بهما لمزيد عناية بهما واختصاص وتعظيم. ما معنى هذا كله؟ هذا معناه أن نعظم ما عظم الله، وأن ننتبه، وأن نعطي مزيد عناية في الأعمال الصالحة في هذه العشر. اعلموا رحمكم الله أن الله سبحانه وتعالى أنزل التوراة على موسى في هذه العشر. قال الله: وواعدنا موسى كم 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. عامة أهل التفسير يقولون 30 ليلة شهر ذي القعدة، وتمام العشر عشر ذي الحجة، وفيها أنزلت التوراة. واعلموا رحمكم الله في هذه العشر كمل الله دينه، دين محمد عليه الصلاة والسلام، وأتم نعمته على المسلمين في هذه العشر. وإليكم هذه القصة. جاء رجل يهودي إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وكان خليفة، فقال له اليهودي: إنكم معشر المسلمين في كتابكم آية لو أنزلت علينا معشر يهود لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. فسأل عمر: ما هذه الآية؟ قال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فقال عمر: قد علمنا والله الزمان والمكان. نزلت على رسول الله وهو قائم بعرفة في يوم الجمعة، ولذلك اليوم التالي هو يوم الحج الأكبر، يوم عيد للمسلمين. فالمقصود من هذا كله يا عباد الله: عظموا ما عظم الله، وأحبوا ما أحب الله، وابذلوا جهدكم في الصلاة والزكاة والصدقات وصلة الأرحام وذكر الله وقراءة القرآن وغير ذلك من أعمال البر، فإنها إلى الله أحب وأعظم أجرا في هذا الزمان من غيره. فإن غلبتم وغلبكم الشيطان فأرجوكم وتكفون لا تغلبوا عن عمل واحد،
عمل واحد ذكره رسول الله وخصه في معرض حديثه عن هذه العشر. ما هو هذا العمل؟ ذكر الله. ذكر الله، ذكر الله. ماذا قال الرسول؟ قال: فأكثروا فيهن من التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير، فإن ذكر الله من أعظم الأعمال. ولا أطيل عليكم، شكر الله لكم حسن استماعكم وإنصاتكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.